Bon، ربما المنافس خلاك تلعب في وضعية كيما هكا، معناتها تعرف المنافسين les équipes الكل قراب ياسر لبعضهم على المستوى الفني، على جميع المستويات. هما l'envie تاعهم كان اكثر من نحن peut-être. اليوم لعبنا بال un jeu اللي كان كنا نجموا ننجحوا فيه ونجحنا فيه، يعني même si السيطرة نسبيا لقفصه، لكن les deux premières occasions de but منات لينا نحن. يعني première mi-temps زوز score كنا نحن نتقدموا اكثر في ال score، حتى deuxième mi-temps même si هما ils ont dominé ومسوا ال poteau، لكن ماركينا but وما تحسبش. يعني ما نتصورش اللي كان فيه ما نتصور ال but كان معناتها صحيح. على كل ورقة حمراء شوية زاد بعد ردنا شوية امورنا، على هما زاد كان ينجم تكون عندهم ورقة حمراء première mi-temps قبلنا نحن. Bon، c'est des détails مش عندنا فيهم، لكن نحن on n'a pas mérité de gagner. الحق ماتشونا اليوم on n'était pas assez décisif، on n'était pas assez motivé، on n'était pas assez rigoureux باش نجيو ونهزوا les 3 points من قفصه ولا نهزوا حتى un point. بعض الغيابات كانت مؤثرة اكيد. لا والله، تاثير الغيابات ما عندناش غير تاثير في الغيابات، معناتها الحاضر يززي وكاو. معناتها كان جينا كاملين او كان جينا ناقصين، ما نتصورش اللي كنا مش ملاعبي او اثنين هم اللي باش يعملوا معناتها la différence تاع résultat.